بصح قول لي شحال مش غيشبع معايا دراهم، انا ما نخدمش هكا. صاروخ هذاك حسبه كاوكاو. بناء على معلومات مؤكدة أن هناك عملية تهريب للأقراص المهلوسة. السيارة بيجو 307 ما كان لها توقفها. كيفاش نديرو دركا؟ انا نقرو هنا بلا ما غادي يعيط لي خولي طريق، يشوف لي طريق واحده اخرى ونروحوا منها وصاي. ضيع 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 ضيع. طلع في النساء سوق لوط الدواجن. واش كاين شي؟ هبط la brigade تعرف واش كاين، هبط. رجع يلا وخرج الكور. هذا مشي قال لي ما كاينش barrage. اهرب اهرب اهرب. شا كاين حضارة؟ ما عندي والو حضارة، ما كان والو.